الكحة من الحاجات اللي الناس بتعتبر ان هي كلها حاجة واحدة وكلها نوع واحد او نوعين، واحدة ببلغم وواحدة ناشفة، فهم علاجهم حاجة من الاتنين، علاج الكحة الناشفة لعلاج الكحة العادية. طبعا الكلام ده غلط جدا. الكحة ليها انواع كتير جدا، وعلى حسب صوت الكحة فبيختلف المريض بتاعك، وعلى حسب الكحة بيختلف العلاج طبعا. انا اسراء صبري، وديت الحلقه التانية من التوب كورس هنتكلم فيها عن الكحه، ايه انواعها وايه الاعراض المختلفه بتاعتها وازاي افرق بينهم، والعلاج بتاعي او انا هشتغل OTC على ايه، عشان خاطر الهدف الاساسي بتاعي كالعاده ان انا اطلع الدواء الصحيح للمريض الصحيح بالجرعه الصحيحه. خليكم معايا. نشوف بقى ليه الكحة ديت انا عاملاها في يوم لوحده كده وفيديو لوحده. ايه حوار الكحة دي؟ الكحة المشكلة بتاعتها ان هي بيبقى ليها اسباب كتير جدا، وكل سبب من الاسباب ديت ليها علاج مختلف. فوانت واقف في الصيدلية لازم تبقى عارف المريض اللي جايلك ديت نوع الكحة بتاعته ايه. طيب في البداية كده نعرف ايه هي الكحة اساسا. الكحة هو رد فعل بيخرج من الجسم في حالة وجود اي حاجة في الجهاز التنفسي بتاعك، اي حاجة بتعمل irritation او بتعمل يعني استفزاز كده للجهاز التنفسي بتاعك، سواء بقى وجود التهابات، سواء وجود في حاجة محشورة في الجهاز التنفسي. كل الحاجات ديت كرد فعل طبيعي للجسم، ربنا خلق لنا حوار الكحة ده عشان خاطر بيحاول يسلك مجرى الهواء، عشان خاطر يحافظ على دخول وخروج الهواء بشكل طبيعي. طيب ايه هي انواع الكحة؟ في عندنا نوعين معروفين جدا، اللي هو الانبرودكتيف والبرودكتيف. ايه هي الانبرودكتيف والبرودكتيف؟ يعني كحة ناشفة ولا كحة ببلغم؟ بص يا سيدي، الكحة الناشفة ديت هي الكحة اللي بيبقى فيها شوية الواحد حاسس ان صدره مقفل، وتلاقي الكحة ما فيهاش بلغم، من الاخر كده يعني بيكح كده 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 كحة من غير بلغم. يبقى انا بشتغل فين؟ في الانبرودكتيف تراي كف. ديت العلاجات بتاعتها معروفة، والعلاجات بتاعتها سهلة جدا، واساسا ممكن ما تاخدش علاج وتقضيها ليمون وعسل وهتخف لوحدك وخلاص. طيب ايه بقى حوار البرودكتيف كاف ديت؟ البرودكتيف كاف ديت اللي هي من الاخر كده الكحة اللي ببلغم. والكحة اللي ببلغم ديت المشكلة الوحيدة اللي فيها ان في اكتر من حاجة ممكن تسببها. زي ايه مثلا؟ مثلا لو في انفكشن، يعني مثلا في فيروس، في بكتيريا، دي حاجات ممكن تسبب بلغم. لو في حساسية، الحساسية بتسبب بلغم. لو مثلا بيدخن، التدخين بيسبب بلغم. طيب كل ده لخبطه كده، طب انا اعرف منين؟ والله بيقولك هو حاجة مقرفة شوية، بس على حسب لون البلغم معاك ايه. لو لون البلغم مدي على بني شوية كده، يبقى دوت بسبب السموكينج، يعني انت بتدخن. طيب لو البلغم دوت مش ملون، يعني ابيض عادي كلير كده، الكلير الابيض خالص ده بيبقى غالبا بسبب الحساسيه، وجود حساسيه ديت كده مفيش انفكشن، او بسبب وجود ممكن يبقى ايه فيرال انفكشن. انما لو البلغم ملون اصفر او اخضر، دوت غالبا بيبقى بسبب بكتيريال انفكشن، يعني سبب وجود بكتيريا عملت بقى نمونيا، عملت برونكايتس، عملت اي حاجه. المهم ان انا لو لقيت ان الميوكس بتاعي سميك، يعني ثيك كده، وبيبقى فيه لون سواء اخضر سواء اصفر، بالاضافه طبعا ان البيشنت هلاقي عنده حراره وهلاقي عنده رعشه، هلاقي عنده الحاجات دي كلها، معنى كده ان ده اكيد بكتيريال انفكشن، يبقى لازم يروح للدكتور. ما بنصرفش مضاد حيوي OTC، يا ريت نلغي الفكر دي من دماغنا، ما بنصرفش مضادات حيويه OTC. تمام. طيب كمان بيقولك ساعات بيبقى في دم موجود في الميوكس، يعني في البلغم بيبقى فيه دم برضو. في حالة وجود دم في الميوكس لازم بعمل ايه؟ ريفيل، ويروح هو للدكتور، الدكتور يتصرف معاه ويكتب لي الدواء وخلاص. النوع اللي بعده عندنا اللي هو التيوبركلوزز او الTB او السل. مبدئيا الTB او السل دوت طبعا بكتيريال انفكشن. من اهم العلامات بتاعته اللي هلاقي فيه دم في الميوكس عندي، الدم اللي موجود في البلغم دوت من غير تفكير خالص انسان لازم يروح للدكتور، والدكتور هو اللي هيشخصه وان هو هيحط له الايه، هيديله خطة العلاج.
الرابع والخامس دولت نوعين مهمين جدا خصوصا عند الاطفال، وللاسف ناس كتير جدا بتتلخبط فيهم. اول نوع عندنا اللي هو الخناق او الكروب، دوت بيبقى بسبب وجود فيروس. الفيروس دوت عمل لي التهاب في الاحبال الصوتيه، بيبقى الصوت بتاعه بنمثله على انه كانه صوت فرامل. الكحه بتاعه الطفل بتبقى كانها فرامل. الكحه ديت بتيجي للاطفال غالبا الولاد اكتر من البنات، بتيجي تقريبا من عمر اسبوع لحد 3 سنين، وبعد كده ما بتجيش كتير يعني. ده بيبقى فيه حشرجة كده في الصوت، طبعا دوت غالبا بيفضل ان انت تعمله برضو ايه ريفال، والدكتور هو اللي هيعمله. هسمعكم الصوت بتاعه دلوقتي عشان خاطر برضو تتخيلوا معايا الموقف ايه هو. اللي بعد كده هو الووبينج كاف، اللي هو السعال الديكي. السعال الديكي دوت المفروض فيه منه فاكسين، يعني فيه تطعيم ليه، في التطعيم الثلاثي بياخدوه مع الديفتاريا والتيتانوس وكده، بناخد اللي هو دي تي بي. في ناس ساعات اطفال برضو، غالبا هو بيجي للاطفال اكتر، لا اما ما بتبقاش كملت جرعه الفاكسين، لا اما هو لسه طفل صغير. المهم ان السعال الديكي دوت خطير جدا جدا لاقصى درجه، فطبعا مش هنشتغل فيه OTC خالص. من اهم العلامات بتاعه هو صوت الكحه. صوت الكحه بتبقى ديك، تمام، ديك بيقدم فعلا. هسمعه لكم دلوقتي. كمان لازم نعرف ان المرض دوت بكتيريال انفكشن، يعني بيبقى بسبب بكتيريا مش بسبب فيروس، فهلاقي فيه درجة حرارة عالية، هلاقي فيه ساعات بيحصل تشنجات، ساعات بيحصل ان الطفل بيبقى لونه ازرق من قلة التنفس. السعال الديكي دوت من الامراض الخطيرة جدا اللي لازم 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 اعمل فيها ريفيل. لازم المريض بتاعي او الطفل بتاعي يروح للدكتور. وزي ما اتفقنا ان صوت الكحة نفسها صوت ديك بيقدم. نسمع الكحة برضه عشان خاطر نتخيلها، ونبقى ايه لما تجيلنا الكيس نعرف نتصرف معاها، ونكمل تاني. سواء بقى الكروب سواء الووبينج كاف، الاتنين دولت مميزين في صعوبة دخول وخروج الهواء، وكمان في صوت دخول وخروج الهواء، وفي الحشرجة بتاعت الصدر. تحس ان الصدر وهو بيتنفس فيه صوت كده عالي. الفرق الاساسي بينهم غير طبعا وجود السخونية ووجود كل الحاجات ديت، لان الووبينج كاف زي ما اتفقنا بكتيريا، انما الكروب او الخناق دوت فيروس مش بكتيريا، تمام. المهم ان الاتنين المميز بتاعهم صوت الكحة بتاعتهم مميزة جدا. طيب ندخل بعد كده في النوع السادس بتاع الكحة، وهو الأزمة. في ناس بيبقى عندها أزمة اللي هي عندها حساسية. طيب الأزمة أو الحساسية أعرف منين إن الكحة اللي جايالي ديت كحة أزمة؟ غالبا هيجيلك بالليل، هيقولك أنا جاتلي نوبة كحة، قاعد بيكح يكح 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 ومش عارف يخف ازاي من الكحة ديت. بتبقى في الأطفال أكتر، وفي الحالة ديت هنلاقي إن مفيش صوت اللي هو التزييق بتاع النفس دوت. دفعنا في الامثله اللي فاتت كان في صوت تزييق كده في الدخول والخروج، لا في الازمه مفيش صوت التزييق ده، تمام. طبعا الازمه برضو بحتاج ايه ان انا اوديه لدكتور صدريه، ودكتور الصدريه هيعمل له نظام علاج، وهيجي لي انا اديله العلاج بقى، اشوف هديله البخاخه بتاعتي كام مره وكده. الحاجه السابعه عندنا اللي ممكن تعمل كحه برضو هي الارتجاع في المريء، اللي هو الجاستروسوفيجيال. ساعات بيبقى بسبب الحموضه الزايده والحاجات ديت، ساعات يعني بيعمل شويه كحه كده لما بيبقى الاسيدك اللي هو الحمض بتاع المعده بيطلع في المريء، والحاجات دي بيسبب الكحه، وغالبا ده بيحصل برضو اثناء النوم، تمام. طيب في عندنا بعض الادويه بتعمل كحه، بتقلل خروج البراديكاينين، الحاجات اللي هي بتقلل الكحه وكده. زي ايه الادويه ديت؟ زي الايس انهبيتورز، ادويه الضغط خصوصا في الستات. الايس انهبيتورز حاجه زي الكابتوبرال، حاجه زي الانالابرال، حاجه زي الليزينوبرال، كل الحاجات دي بتعمل كحه، وللاسف الكحه بتبقى كرونيك يعني مزمنه معاهم. لو هو مش قادر يستحمل الكحه ديت بنشيل الايس انهبيتور وبنحط الاي ار بيز انهبيتورز برضو. ليه؟ لان الاي ار بي هو اغلى شويه، بس ما بيعملش الكحه اللي بتعملها الايس انهبيتورز. كده احنا خلصنا انواع الكحه. نبدا بقى في
الاو تي سي كيسز. انا كواحد واقف في صيدليه هشتغل على مين؟ ما انت قاعده بتقولي لي لازم اعمل ريفيل. في عندك حالتين بس اللي انت تشتغل عليهم، حاجه لا اما دراي لا اما فيها برودكتيف. انما انهي برودكتيف بقى؟ البرودكتيف اللي هي ما فيهاش دم والميوكس بتاعها مش ملون، لان لو فيها دم او الميوكس بتاعها ملون معنى كده ان انت في بكتيريال انفكشن، لازم الدكتور هو اللي يكتب الانتي بايوتيك المناسب بتاعه. طيب المانجمنت بتاعي زي ما اتفقنا طبعا دايما في عندنا مانجمنت نون فارماكولوجيكال وفي مانجمنت فارماكولوجيكال. النون فارماكولوجيكال ديت هي الحاجات اللي مش ادويه. ايه الحاجات اللي المريض بنصحه ان هو يعملها وهي مش ادويه؟ اول حاجه عندنا ممكن البيشنت بتاعي يعمل ستيم انهاليشن، يعني يعمل جلسه بخار. جلسه البخار ديت بيبقى الهدف بتاعها ايه؟ ان هي لو في ميوكس، يعني لو في بلغم او كده، جلسة البخار ديت هتخلي البلغم دوت يبقى سهل في خروجه، هتعمله ليكوفاكشن، يعني هتخليه سائل بسهولة هيبدأ يخرج بطريقة احسن يعني. طيب دوت انصح بيها البيشنت ان هو يعملها ازاي؟ والله لو ما عندكش نيبلايزر في البيت، ممكن تجيب حلة ميه سخنة وتروح حاطط عليك فوطة وتبدأ تستنشق الهواء السخن دوت، هيظبط الدنيا شوية. طيب وطبعا لازم نأكد ان المية ما تبقاش مغلية، هي تبقى دافية بس، يعني وورم مش بويل. ماشي. كمان لازم ننصح المريض بتاعنا ان هو يشرب مية، كتر مية، كتر فلويد كتير جدا. ليه؟ لان الفلويد الكتير ديت برضو هتعمل لي ليكوفاكشن للميوكس بتاعي، فهتخلي لي البلغم سائل بطريقة اسهل، فهيقدر يتم الاخراج بتاعه بطريقة اسهل. ننصح البيشنت ان هو يشرب يشرب سوائل في اليوم تقريبا 2 لتر، مش اقل من 2 لتر لازم البيشنت يشرب في اليوم. تمام. نبدأ بقى في الفارماكولوجيكال اللي هو الأدوية. طيب مبدئيا عندنا بختار الأنواع بتاع الدواء بتاعي على أساس ايه؟ والله على أساس نوع الكحة. طيب أنا عندي كام نوع من الكحة؟ لا أنا عندي كتير. طب أنا هشتغل او تي سي على ايه زي ما اتفقنا؟ ناشفة ولا ببلغم؟ طيب الناشفة عندنا والله فيها حاجة من الاتنين بقى، لا إما ناشفة ومع وجع في الزور، فديت اسمها دراي irritant كف، اللي هي دي كده، ديت كده بستخدم لها حاجة بتمنع الكحة خالص، سبريسنت، بتوقف الكحة من فوق، يعني ديت بتشتغل على المخ كده، سبريسنت. لا اما هي جافة يعني ما فيهاش بلغم بس مع وجع في الصدر بقى، يقول لك انا صدري مخنوق وحاسس بتقل كده في صدري بس ما فيش بلغم، يبقى انا كده هستخدم ايه؟ حاجة مضادة للاحتقان. لا اما بقى في بلغم ووجع في الصدر، فهنا هو تستخدم لا اما حاجة طارد للبلغم لا اما حاجة مذيب للبلغم. تمام. وعندنا الحاجة الرابعة اللي هي الديمالسنت. الحاجات ديت بتهدي بشكل عام اي من انواع الكحة، وديت يعني ايه حاجات ظريفة جدا. نبدأ بأول نوع عندنا وهو علاج الكحة الناشفة اللي بتبقى مصحوبة بوجع في الزور، اللي انا اتفقت اللي انا بقفلها من فوق خالص. ما انا الكحة دي اساسا في حاجات مسؤولة في المخ عن الكحة، فانا هروح اقول للحاجات اللي بتدي اشارات عشان تكح ديت لا معلش وقفي بقى، بلاش تكحي. فهنلاقي والله الادوية ديت يعني حاجات غريبة جدا. عندنا في منها نوعين، حاجات اوبيويدز افيونات وحاجات انتي هيستامين اللي هي مضاد للهستامينات اللي هي مضاد للحساسية. الاوبيويدز، الاوبيويد دوت مش ده الافيون؟ هو الافيون. الاوبيويد ديت عندنا حاجات اساسا طبيعية موجودة، المفروض ده نبات اصلا، ده بيشتغل في المخ سنترالي، يعني بيشتغل على المخ كده، يروح يقول له ايه؟ هديله الكحة. اول واحد عندنا حاجة زي الكودايين. ايه ده؟ مش الكودايين ده اللي بيتضرب؟ هو اللي بيتضرب وبيعمل دماغ، بس الحمد لله اللي موجود منه عندنا في السوق حاجة زي الفيكاسكين ودوت سابوزيدري يعني ربوس. حاجة تانية زي الفلوكتاين ودوت موجود في السوق باسم الاوكوفول، سابوزيتري برضو يعني برضو لبوس. من المشاكل الاساسية بتاعة الكودايين والفلوكتاين ان هو بيبقى مع الوقت لو الناس استخدمته باسلوب مش كويس بيبقى فيه نسبة ادمان، ادمان، لان احنا زي ما اتفقنا بنتكلم على ايه؟ على افيون،
فاكيد في نسبة ادمان. تمام، فعشان كده لازم نخلي بالنا من الحوارات ديت. ويفضل ان احنا نبعد عن الكودايين والفلوكودايين ونستخدم الحاجة التالتة عندنا اللي هي التكستروميثورفين. التكستروميثورفين دوت موجود في السوق كتير جدا، حاجة زي البرونكوفين، حاجة زي التوسكان، وحاجة زي التوسيفين ان. اهو ادي شكل الفيكاسكان، وادي شكل الاوكوفول، وادي شكل التوسكان، وادي البرونكوفون، وادي التوسيفان ان، وعندنا حاجة اسمها نيو برونكوفان. طب التكستروميثورفين دوت بقى المفروض ما طلعهوش لمريض بياخد ادوية ايه؟ فاكرين المريض اللي المرة اللي فاتت كان بياخد ماو انهبيتور واتفقنا ان هو ما ينفعش ياخد لا افيدرين ولا سودو افيدرين؟ نفس هذا الانسان ما ينفعش برضو ياخد ديكستروميثورفين. تمام، الحاجات الماو انهبيتور ما ينفعش اديها مع التكستروميثورفين. طيب كمان الحاجات اللي بتعمل لي انهبيشن لحاجه اسمها CYP2D6. ايه ده؟ دوت انزيم في الكبد. الانزيم اللي في الكبد دوت مسؤول على تكسير الديكستروميثورفين. لما انت تاخد حاجات بتروح توقف الانزيم ده، معنى كده الديكستروميثورفين مش هيتكسر. فلما الديكستروميثورفين مش هيتكسر هيبدأ نسبته تزيد قوي في الدم، فهيبدأ يعمل لي اثار جانبية جامدة جدا. حاجات زي ايه؟ زي الاميدارون، زي الفلوكسيدين، زي الهالوبيرينول، هالوبريدول، وحاجة زي الباروكسيدين والكينيدين. طيب دولت موجودين في السوق بأسامي ايه؟ لا، ما ده التاسك بقى اللي عليكم هي دي المفاجأة. التاسك اللي عليكم ان شاء الله ان الجروب الاولاني، اول جروب هيقدر يحصل على الاسامي التجارية بتاعة المواد الفعالة ديت، ان شاء الله هينزل له تكريم خاص على بيج ليكارنا وجروب ليكارنا. طيب الادفانتج بتاعة الديكستروميثورفين على الكودايين والفلوكودايين، يعني هو احسن في ايه؟ الديكستروميثورفين دوت الحاجة الكويسة فيه ان هو ما بيسببش ادمان، انما الاثار الجانبية بتاعته موجودة وكتير وكل حاجة عادي يعني. طيب الجرعة بتاعته ايه؟ الجرعة بتاعته عندنا تقريبا بالنسبة للادلت، الناس الكبيرة، لو هديها من 10 ل 20 ملي جرام كل 4 ساعات. تمام. طيب ولو الاطفال من سن 6 سنين لسن 12 سنة اخرهم 15 ملي جرام في اليوم برضو كل 4 ساعات. ماكسيمم 60 ملي جرام في اليوم. تمام. الحاجة اللي بعد كده اللي هي الانتي هيستامين او مضادات الهستامين او ادوية الحساسية. طيب انا ليه هديها لمريض عنده كحة؟ ما انا الكحة الناشفة ديت اساسا بتبقى بسبب وجود التهابات في الزور، فانا لما هدي حاجة هتهديلي الالتهابات ديت اكيد هتهدي الايه؟ الكحة. وكمان اصلا هو برضو بيشتغل سنترالي، يعني برضو بيشتغل على المخ. تمام. طيب عندنا موجود حاجة زي الدايفينهيدرامين ده طبعا من ادوية الهستامين اللي بتسبب النعاس، كنا خدناها برضو في المحاضرة اللي فاتت في ادوية البرد. تمام. الدايفينهيدرامين موجود عندنا في السوق في الاسيولين والرينوتاس والاوسبكت، كل الادوية ديت موجودة. عندنا كمان مواد فعالة زي البروميزاسين، وعندنا مادة كمان زي الترايبروليدين. طيب الاثار الجانبية بقى بتاعة الدايفينهيدرامين ايه؟ زي ما اتفقنا الدايفينهيدرامين دوت المرة اللي فاتت ان هو عنده انتي كولينرجيك افكت، وده اللي كان بيخليني استخدمه في البرد اصلا. فيبقى لو انا عندي مريض برد عنده رشح مثلا وعنده كحة، اديله الاسيولين هيشتغل عادي يعني زي الفل، لان كده كده اساسا عنده سايد افكت هتمنعني الرشح اللي هينزل ده. فهنلاقي ان هو بيسبب دراي ماوس، وكمان بيعمل امساك وبيعمل مشاكل في النظر، غير كل ده وده ان هو بيعمل نعاس، بيخلي الانسان ينام. عشان كده لو حد شغال سواق مثلا او حاجة او بيشتغل بالليل فما ينفعش ياخد ادوية الهستامين. كمان نخلي بالنا ان الناس الكبيرة، لو انا بتكلم في حد عنده فوق 60 سنة بلاش اديله انتي هستامين، خصوصا اللي هو الحاجات اللي بتنيم ديت. والناس اللي عندها جلوكوما اللي هي المية الزرقاء، واللي عنده مشاكل في البروستاتا. ادي الاسولين، وادي الرينوتاس، وادي الاوسبكت. طيب النوع التاني عندنا هي التشيستي برودكتيف كف.
اللي هي الكحة ببلغم، اتفقنا ان انا عندي ليها حل من الاتنين، لا اما expectorant يعني طارد للبلغم، لا اما ميوكوليتك يعني حاجات بتدوب او بتخلي البلغم سهل ان هو يمشي. هنبدأ اول حاجة بالاكسبكتورنت او الحاجات الطاردة للبلغم. ديت بتشتغل على انها بتخلي الانسان يكح فيطلع البلغم اكتر، بتسهل حركة البلغم وتخليه يخرج بسهولة. حاجة زي الاكتيفايد اكسبكتورنت، حاجة زي الأولفنت، زي التوبريكسيل، زي البرونكس، دولت كلهم المادة الفعالة بتاعتهم او اللي موجود فيهم الجوافنسين. طيب الجوافنسين دوت من المشاكل بتاعته اللي هو بيعمل مشاكل في المعدة، بيخلي الانسان عايز يرجع، بيخلي الانسان عنده في مشاكل في بطنه، في عدم راحة في البطن بتاعته. تمام. كمان بيسبب نادرا يعني لما بيسبب حصوات في الكلى، يوريك اسيد. تمام. الجرعة المظبوطة بتاعته تقريبا 200 مللي جرام 3 مرات في اليوم، وبيبقى كويس جدا. بس نخلي بالنا بقى من حاجة زي الأولفنت مش فيه جوافنسين بس، بيبقى فيه حاجات تانية موزعة للشعب الهوائية زي التولبيتاميد الحاجات ديت ساعات بتعمل مشاكل، بتوطي الضغط وبتعمل رعشة في الجسم، فيفضل حاجة زي الأولفنت ديت نخليها في الآخر خالص. يعني انا رأيي الشخصي خليك في التوبلكسيل حلو، لان الأولفنت فعلا الآثار الجانبية بتاعته صعبة جدا، لانه بيعمل مشاكل في القلب، كمان بيعمل تاكيكارديا وبيعمل مشاكل. فالأولفنت بالذات خليه لاست لاين كده، خلينا في التوبلكسيل حلو يعني. ادي الاكتيفايد، وادي الأولفنت، وادي التوبلكسيل، وادي البرونكس. المادة الفعالة اللي بعد كده هي الأمونيوم كلورايد. الأمونيوم كلورايد هلاقيها في حاجة زي الافيبكت، هلاقيها في حاجة زي البالمونال ان، حاجة زي الكوفكس، وحاجة زي الاكسبكتيل. كل الادوية ديت فيها امونيوم كلورايد. طيب ايه مشاكل الامونيوم كلورايد؟ الاثار الجانبية بتاعة الامونيوم كلورايد ان هو بيعمل لي التهابات في جدار المعدة، فهتلاقي ان الانسان بطنه بدأت توجعه، بقى عايز عنده مل القيء، او خلاص بدأ فعلا يرجع، فدي عنده مشاكل كتير. كمان من المشاكل الصعبة جدا ان مثلا لو عندك طفل وراح بلبع ازازة الافيبكت مرة واحدة، هيدخل لي في حالة التوكسيستي بتاعتها صعبة جدا، بتعمل لي ميتابوليك اسيدوزز، يعني بتزود الحمضية بتاعة الدم وبتدخل المريض في كوما. فنخلي بالنا جدا ان الافيبكت الجرعة بتاعته محددة، ما ينفعش تاخد زيادة عنها. طيب مين المريض او ايه الادويه اللي انا ما ينفعش اخدها مع الامونيوم كلورايد؟ الحاجات البيزك بتزود خروجها، البيزك ديت اللي هي القلويه، الادويه القلويه، حاجه زي الامفيتامين والهكسامين. الادويه القلويه ديت بتبقى مثلا انا واخد 10 مللي جرام في اليوم، عامل حسابي ان ال10 مللي جرام امفيتامين دوت هيعمل التاثير بتاعه على اساس ان هو هيخرج بعد 3 ساعات او 4 ساعات من جسمي. فيجي اخد افيبكت معاه، اروح لاقيه ان الامفيتامين خرج من جسمي بعد ساعتين، معنى كده ان انا قللت التأثير بتاع الامفيتامين. فلو حد بياخد بيزك دراج زي الامفيتامين والهكسامين هيعمل ايه؟ هيساعد في خروجه، فالتأثير بتاع الادوية ديت هيقل جدا في الجسم. كمان بيقلل خروج الادوية الحمضية، الاسيدك دراج، حاجة زي السلفيناميد بيقل خروجها بسبب الامونيوم كلورايد، حاجة زي الكالسيوم اوكزاليت، كل الحاجات ديت بيقل خروجها، فبيسبب حدوث حاجة زي الكريستاليوريا ديت بسبب السلفيناميد. اساسا من الحاجات اللي خروجها صعب من الجسم، فلما انا هاخد امونيوم كلورايد هيبقى اصعب في الخروج بتاعها، فهيعمل لي كريستالات كده، دي بتعملي مشاكل في المثانة وكده يعني. فيفضل لو انت بتاخد ادوية حمضية او ادوية قلوية بلاش امونيوم كلورايد، خد جوافنسين احسن، يعني برضو خد توبلكسيل احسن برضو. طيب مين بقى المريض اللي ما ينفعش خالص ياخد امونيوم كلورايد؟ الناس اللي عندها مشاكل في الكبد وعندها مشاكل في الكلى. الحاجة اللي بعد كده عندنا بتشتغل برضو كطارد للبلغم حلو جدا هو العرقسوس. العرقسوس موجود عندنا او الليكرش موجود عندنا في دواء زي البرونكو ودواء زي البرونكو كار. مشكلة الليكرش او العرقسوس ايه؟ ان هو شكل الكورتيزون شوية،
فالسايد افكت بتاعته هتلاقيها شكل السايد افكت بتاعت الكورتيزون، ان هو بيعمل لي صوديوم ووتر ريتنشن وهايبوكاليميا. ايه الصوديوم ووتر ريتنشن دوت؟ يعني بيقلل خروج الصوديوم من الجسم، فبيقلل خروج الميه من الجسم برضو، فنلاقي ان الجسم الانسان منفخ، يقولك ده بياخد كورتيزون فتلاقي وشه منفخ كده. والهايبوكاليميا لانه هو بيساعد على خروج البوتاسيوم من الجسم جدا، فهيقلل لي نسبه البوتاسيوم في الدم، فلما نسبه البوتاسيوم تقل في الدم ده بيعمل لي مشاكل في القلب وليله كبيره قوي. طيب الانتر اكشن بتاعه والتداخلات بتاعته، هنلاقي تداخل مثلا مع الديجيتالز بيزود نسبة الديجيتالز في الجسم، فدوت بيعمل لي ديجيتالز توكسيستي، وده حوارها كبير جدا، مشاكل برضو في القلب والانسان ممكن يموت فيها ديت. البريدنيسولون دوت اللي هو الكورتيزون، برضو هو بيزود نسبة الكورتيزون في الدم، بيخلوهوش يخرج بسهولة. ولو حد بياخد سايزايد دايريتكس يعني مضرات البول من فصيلة السايزايد وكده، بيزود قوي خسارة البوتاسيوم، فهيعمل لي هايبوكاليميا. السايزايد اصلا بيعمل هايبوكاليميا، تمام، بيقلل البوتاسيوم في الدم، فانت تروح واخد سايزايد وتروح واخد لي معاه عرق سوس، فدوت هيقلل لي البوتاسيوم خالص في الدم وهيعمل لي مشاكل كتير جدا. تمام، بعد كده احنا خلصنا الاكسبكترنت او طارد البلغم. طيب هنتكلم دلوقتي على الميوكولاتكس. الميوكولاتكس ديت اللي هي مذيبات البلغم، الحاجات اللي بتدوب البلغم ديت المفروض بتروح، يعني الحاجات ديت فيها سلفر، الاستراكشر بتاعه المركب نفسه بيبقى فيه سلفر. المهم يعني ان هو بيروح يغير لي في التشكيله بتاعه البلغم، بيخلي لي البلغم ميه كده، بيخلي البلغم ليكوفاكشن، فبيقلل لي الفسكوستي بتاعته، فبيخليه لي سهل الخروج بتاعه. هلاقيه في حاجه زي ماده فعاله اللي هي البروميهكسين. البروميهكسين دوت موجود في البيستوفون والسولفين. تمام. طيب السايد افكت بتاعه ايه؟ بيعمل مشاكل في المعده. ليه؟ لان انت بتدوب البلغم، فالبلغم ده بيبدا ينزل المعده، فبيعمل لي مشاكل في المعده اساسا، والدواء نفسه بيعمل لي مشاكل في المعده. تمام. فعشان كده بننصح المريض ان هو ياخده بعد وجبه، يعني وانت واكل قشطه خد بقى البيستوفون عادي او السولفين. كمان البيستوفون او السولفين بيعمل لي انكريز، بيعمل لي زياده في الكبد، انزيمات الكبد. فلو انت بتاخد بيستوفون او سولفين او كده ورحت عملت تحليل انزيمات الكبد، هتلاقي ان عندك الانزيمات ديت عاليه. تمام. فما تقلقش، انت مش عندك مشاكل في الكبد، ده هو البيستوفون هو اللي بيعمل كده. تمام. طيب مين اللي ما ينفعش ياخد البروميهكسين او البيستوفون؟ الناس اللي عندها قرحه في المعده، عشان خاطر زي ما اتفقنا ان هو اصلا بيعمل لي مشاكل في المعده. كمان الناس اللي عندها مشاكل في الكبد وعندها مشاكل في الكلى يفضل ان هي ما تاخدوش. ليه؟ لانه هو مفروض بيتم اخراجه من الجسم عن طريق الكبد والكلى، يعني بيحصل له ميتابوليزم في الكبد وبعدين بيخرج عن طريق الكلى. فلو انت عندك مشاكل في الكبد او مشاكل في الكلى، دوت هيعمل مشاكل في الاخراج بتاعه، فهيقعد شويه زياده في الجسم، فيعمل لي مشاكل في الجسم. طيب المادة الفعالة الثانية هي حاجة زي الامبروكسول. الامبروكسول دوت موجود في دواء الامبروكسول، موجود في الميوكو، موجود في البرونكوفور، موجود في الميوكوسولفان، موجود في الفاركوسولفين، موجود في الترايسولفين. تمام. دولت كلهم نفس المشكلة بتاعتهم مع مين؟ مع الناس اللي عندها قرحة في المعدة، ما ينفعش تاخدهم. الحاجة برضو اللي بعد كده بعد الامبروكسول هو الاسيتايل سيستاين. الاسيتايل سيستاين دوت موجود في الاسيتايل سيستاين ده ساشيتس فوار كده. اسيتايل سيستاين دوت هو حلو جدا على فكرة وفعال جدا وكل حاجة، وليه استخدامات تانية زي مثلا ان لو حد واخد جرعة باراسيتامول عالية بديله اسيتايل سيستاين. موجود في اسيتايل سيستاين، وموجود زي ما اتفقنا في الميوكوميست وكل الحاجات الحلوة دي، بس السايد افكت بتاعته عالية شوية. يعني ايه؟ يعني مثلا بيعمل لي حساسية. الحساسية بتاعة الاسيتايل سيستاين، لو حد عنده حساسية من الاسيتايل سيستاين وخد اسيتايل سيستاين هيعمل مشاكل كتير جدا.
زي ان هيحصل برونكوسبازم، يعني هيبدأ الانسان مش قادر يتنفس بسبب اختناق في البرونكاي، الشعب الهوائية بتاعته هتبدأ تقفل، هيبدأ يحصل هرش، هيبدأ يحصل انتفاخ في الجسم دوت لو انا مريض حساسية اسيتالسيستين وخدت اسيتالسيستين. كمان ما ينفعش مع الناس اللي عندها ازمة. الناس اللي عندها ازمة ليه؟ لان الاسيتالسيستين زي ما اتفقنا اصلا بيعمل برونكوسبازم، يعني بيضيق الشعب الهوائيه. فلو انا مريض ازمه عندي اساسا الشعب الهوائيه بتاعتي فيها مشكله، فاخد اسيتالسيستين هيعمل لي الايه المشاكل اكتر يعني. فيبقى الاسيتالسيستين هو افكتيف جدا وحلو جدا وكل الكلام ده زي الفل، بس ما ينفعش لمريض الازمه خالص، هتموته. ماشي. طبعا مريض قرحه المعده برضه. طيب بعد كده عندنا اخر ماده فعاله هي الكربوسيستين. الكربوسيستين دوت هو يعني استخرجوه من الاسيتالسيستين، هو افضل من الاسيتالسيستين بالنسبه لمريض الازمه لانه ما بيعمليش البرونكوسبازم اللي بيعمله لي الاسيتالسيستين. تمام. فالكربوسيستين دوت امن ان انا استخدمه مع مريض الازمه، هلاقيه في السولفكس وهلاقيه في الميوكوسول وهلاقيه في الميوكوبرونت. هندخل في النوع الثالث من الكحه بتاعتي اللي هو كحه من غير بلغم بس بوجع في الصدر. طيب ديت اتفقنا ان انا هديها ايه؟ حاجات مزيله للاحتقان، دي كونجستنت. يعني لو انا عندي حد اصلا عنده الكحه اللي هي بوجع بالصدر ديت وعنده رشح وبرد واديته كونجستال اللي هو فيه افيدرين وسودو افيدرين، هل الكحه هتروح؟ هتروح. ليه بقى؟ لان انا عندي سيمباسومايماتيك زي الافيدرين والسودو افيدرين دوت زي ما هم بيشتغلوا ان هم بيزيلوا الاحتقان اللي في الانف عن طريق ان هم بيشتغلوا على الالفا ريسبتور، كمان هما بيشتغلوا على البيتا 2 ريسبتور. البيتا 2 ريسبتور ديت بتسبب ان هي بتوسع الشعب الهوائيه فبيشتغل برونجو دايليتور. تمام. طيب الريكومندد دوز بتاعي ان انا ممكن ادي سودو افيدرين 60 مللي جرام لحد 3 مرات بس في اليوم، مش اكتر من كده. تمام. طيب الحاجة التانية بعد كده عندنا الديكونجستنت هو السايوفيلين. السايوفيلين اللي هو طبعا الكابرون. الكابرون من الحاجات المهمة جدا وان الناس كتير بتستخدمها، وللأسف هي ليها حاجات كتير مش كويسة خالص. بديها امتى للبيشنت؟ لو عنده مشاكل، لو عنده كحة بوجع في الصدر زي ما اتفقنا ومش قادر ياخد نفسه بشكل كويس، هديله الايه الكابرون او السايوفيلين. والسايوفيلين موجود في حاجات تانية كتير بس هو مشهور قوي في الكابرون يعني. طيب الدراج انتر اكشن بيشتغل ايه الحاجات اللي ما ينفعش اخدها مع الكابرون؟ لو حاجه بتشتغل على CYP 450 inhibitors، يعني برضو بتعمل لي تثبيط للشغل بتاع الانزيمات اللي بتكسر الدواء بتاعي. تمام. يبقى الحاجات اللي بتثبط الانزيمات الكبديه اللي بتكسر السايوفيلين ديت ما ينفعش اخدها. حاجه زي السايميديدين ديت بتلاقيها في ادويه المعده، حاجه زي السيبروفلوكسين، سيبروفلوكساسين او اذر كينولون، دولت كلهم مضادات حيويه. حاجه زي الاريثرومايسين والمايكرولايدز بقى الباقيه برضو مضادات حيويه. حاجه برضو زي الكالسيوم تشانل بلوكر زي النيفيديبين مثلا والفلوكونازول، كل الحاجات ديت بيعمل لي ايه؟ بيعمل لي بيقلل لي التكسير بتاع السايوفيلين فهيزود لي نسبته جدا في الدم. طيب ايه الحاجه اللي بتزود تكسير السايوفيلين؟ هي التدخين. يعني لو انت بتدخن وبتاخد جرعه السايوفيلين مثلا قرص في اليوم، القرص ده المفروض يشتغل معاك ويغطي لك اليوم كله وانت بتدخن، فدوت هيبقى ايه؟ مش هيجيب التاثير، السايوفيلين هيقل التاثير بتاعه معاك لو انت مدخن. تمام. الناس اللي عندها مشاكل في الكبد، مشاكل في القلب، الناس اللي عندها صرع، الناس اللي بترضع والست الحامل والناس الكبيرة، ما يفضلش ان هم ياخدوا سايوفيلين بأي شكل من الاشكال. طيب اخر حاجة عندنا زي ما اتفقنا الحاجات بقى الحلوة اللي هي بتلطف كل انواع الكحة، الملطفات زي ما بنقول كده، حاجة زي الجليسرول والجلوكوز والسيرب والهني، الحاجات بقى اللي هنلاقيها في البلسم وهنلاقيها في الجوافة وهنلاقيها في الحاجات الحلوة دي. الحاجات دي بتشتغل ازاي؟ عن طريق ان هي بس بتغلف لي الالتهابات ديت، فبتهدي لي الالتهابات شويه، فبتقلل لي الكحه شويه. الحاجات ديت زي الجليسرول والليكويد جلوكوز والحاجات دي تحفه، يعني دي حلوه ونستخدمها لكل الناس بقى،
يعني الستريبسل ديت امنه للحوامل وامنه للاطفال وامنه لكل الحاجات ديت. مشكلتها الوحيده مع مريض السكر لان هي بتكلم في جليسرول وجلوكوز وسيرب وعسل، الحاجات دي كلها، فخلي بالي ان هي عندها مشاكل شويه مع مريض السكر يعني. عندنا بقى شويه حاجات كومباينيشن كده في السوق موجودين عندنا، امتى استخدمهم؟ حاجه زي الدكستروميزورفين والسودوافيدرين، استخدمه امتى؟ مش الدكستروميزورفين دوت انا كنت بستخدمه عشان خاطر ده كاف سبريسنت، ده بيهديلي الكحه الناشفه. فلو انا مريض كحه ناشفه اللي فيها وجع في الزور ديت ما عندي برد، فاخد دكستروميزورفين وسودوافيدرين هيظبط لي الاتنين سوا. طيب لو حد عنده برودكتيف كف مع كونجستن كده، في كحه ببلغم وفي نفس الوقت في التهابات، في احتقان في انفه، ياخد ايه؟ جوافنسين مع سودوافيدرين. طب لو عنده كحه من غير بلغم بس برضو في صدره، لا ياخد سودوافيدرين كفايه. يعني لو انا عندي برد وكحه بوجع في صدري بس مفيش بلغم ومفيش وجع في زوري، السودوافيدرين هيشتغل. لو عندي كحه ببلغم يبقى انا اخد ايه؟ اخد الجوافنسين ومعاه سودوافيدرين. طب لو انا عندي برد وعندي كحه من غير بلغم ووجع في زوري، اخد معاها ايه؟ ديكستروميزورفين. كده هنكون خلصنا المحاضره. زي ما اتفقنا الاسامي بقى بتاعت الادويه اللي انا بقولها في دراج انتر اكشن والحاجات ديت هتتوزع على المجموعات اللي مشتركه معايا في الكورس ان شاء الله، اللي هم 10 مجموعات. كل مجموعه هتبقى مسؤوله على انها تجيب لي شويه اسامي تجاريه للادويه ديت، والمجموعه اللي هتخلص بسرعه هي ديت اللي هينزل اسمها كتكريم ليهم على البيج بتاعت ليكارنا وجروب ليكارنا. لحد هنا نكون خلصنا المحاضره، اتمنى ان هي تكون كانت مفيده بالشكل اللائق. كانت معكم إسراء صبري وهنا كلينيكال ليكارنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.